شاهية طيبة، شاهية طيبة. 4:35 على Cap FM. شاهية طيبة لكم الناس الكل، يا رب إن شاء الله تكونوا بخير. بالطبيعة نهزكم للافاريات ونهزكم ل les bons plans. وقت نقولوا électroménager نقولوا électro حاج قاسم اللي معاكم ومرافقكم سنين وسنين، توا 28 سنة، ثقة كبيرة مع خبرة سنين. ما تنجموا تلقاو كان أحسن الماركات بأسوام في المتناول، ما تلقاوهاش في حتى بلاصة. كانكم تلوجوا على فريجيدير وإلا lave-vaisselle وإلا machine à laver ولا congélateur، تنجموا تمشيو للمقر بنهج الحبيب بورقيبة المعمورة، والا تكلموهم وتعديو les commandes نتاعكم على 72 369 043 72 369 043. كيما فما تخفيضات تنجموا تشوفوها وقت تدخلوا على ال site internet www.electrohajqasem.com. وعلى خاطركم عزيز عليهم بالطبيعة كيما عودوكم في شهر سيدي رمضان بالمسابقات السهلة واللي فيها برشا ربح. اليوم يربحكم فما deux blenders، فما ال blender اللي نستحقوها الحقيقة برشا في الكوجينة، surtout توا جاي صيف مع رمضان. ماذا بينا بالطبيعة blender بيت باش نحضروا ال jus نتاعنا، سواء للغلة للخضرة للحم وغيره. فما زاده على ذمتكم حديدة كنا نحبوا وقت اللي نخرجوا هكا تلقاك ما عادش وقت ال veste نتاعك ولا الشميز نتاعك، تعمل هكا ضربه حديد فيسع فيسع تخرج مستوية. donc اليوم على ذمتكم deux blenders حديده. donc اذا كان انتم تحبوا تكونوا من الفايزين، الطريقة سهلة سهلة سهلة، وقت اللي بالطبيعة تبعوا les étapes اللي باش نقول لكم عليهم. donc اول حاجة تجاوبوا على السؤال: هل électro حاج قاسم توصل لك قضيتك الباب الدار فين ما انت؟ الاجابة اي والا لا في commentaire. بالطبيعة بعد ما تجاوب على السؤال تعمل tag تماركي في خمسة صحابك في commentaire، والا حتى اكثر من 5 صحابك قد ما انت تنجم. تعمل j'aime لل page فيسبوك électro حاج قاسم و abonner على انستغرام électro حاج قاسم. كيف كيف زاد تنجموا تدخلوا توا على www.electrohajqasem. donc تنجموا توا تدخلوا زاد لل page راديو Cap FM وتلقاو ال publication اذا كان ذاعت عليكم. بالطبيعة السحب باش يكون على قريب على قريب نهار الاثنين العشية. اذا كان تحبوا وتكون حظوظكم وافرة في الربح من توا، قد ما تحطوا des commentaires قد ما حظوظكم تكون اكبر واضمن في الربح. donc اليوم نحكيو على des produits الحقيقة سومهم ماهوش شوية، donc فرصة علاش لا في اخر رمضان تحب تربح المدام ولا تحب تربح عائلتك ولا تحب تهز لامك هكا produit يعاونها ويسهل عليها قضية الكوجينه وقضية الدار. هذا هو électro حاج قاسم. توا 28 سنة électro الحاج قاسم عنوان الثقة والمصداقية، وعلى خاطركم عزيز علينا نحبوا ديما ندللوكم ونوفروا لكم أحسن الماركات بأحسن الأسوام. إذا تحب على فريجيدير ولا machine à laver، congélateur ولا lave-vaisselle، ادخل على ال site وكماندي اللي تحب عليه وقضيتك توصل حتى الباب الدار. لأكثر معلومات زوروا موقعنا www.electroalhajqasem.com وإلا صفحتنا على الفيسبوك électro الحاج قاسم. العنوان نهج الحبيب بورقيبة المعمورة. للاتصال كلمونا على 94 117 117 وإلا 72 369 043. électro الحاج قاسم، رضاؤكم هدفنا.